بيتنا نفتخر فيك. يا الازرق يا كويت العب بالساحه يا كويت، يا الازرق العب العب بالساحه يا كويت. اوه والله ورفعت الراس، اوه يوم ملكت الكاس. يا البصره كنا راح للبصرة ونساني جايين حق الأزرق. شو اللي خلاش تتأنين كذي وتين لهني وتين للمنتخب؟ تاج راسنا وألف الله يسلمك. يسلم راسك. متحمسة؟ طبعا. مع منو جاية؟ مع بنتي ونسيبي وأختي. خوش يمعة؟ طبعا. واليوم اليمعة بجيب أحفادي وياي كلهم. يطول بعمرك. يسلمك الله يحفظك. شو توصين الناس كلهم بالكويت اللي قاعد يشوفوني؟ والله نقول لهم يجون يوقفون ورا منتخبنا. يا الوردة هذا نسيبي. السلام عليكم. شلونك؟ شو اخبارك؟ زين سويتوا؟ هذا حفيدي عبد الله. تعال. والله عبد الله شلونك؟ تعال ان شاء الله الفوز ان شاء الله. حلو. جايين بسيارة؟ لا بالباص مع شركة زين. وي معانا انا بعد. انت بعد باي باص؟ انا باص رقم واحد. انا بعد شركة زين. اي احنا باص رقم واحد. زين يجمعنا. إيه زين يجمعنا والأزرق يجمعنا يجذبنا مثل المغناطيس. الله. أوه يا الأزرق العب العب بالساحة يا كويت.